السلام عليكم زبائن الكرام، مثل ما عوديتكم على موديلاتنا الجديدة والحصريه. كمان عندنا هذا الموديل نجاره عراقية والديكور والفصال يكون مصري، غرفة 6 ابواب، طابقين ملحق، تتكون من 10 قطع. سعر هذا الموديل حاليا 3 ملايين و100، ويا الشدوين نقل كامل الى جميع محافظاتنا العراق. الوجه يكون MDF 6 ملم، داخل صاج طبيعي 4 ملم. ارتفاع الكنتور مترين و65 سنتيم بالضبط. عرض الكنتور واحدة 3 امتار و40. اما الزاوية بارتفاع وعمق الكنتور والعرض مالتها 110 سنتيمتر. النقوش الظاهرة امامكم كلها تكون زان خشب مصري. الدنك ولف الابواب والمجرات يكون كله زان. تاج مال الكنتور والزاويه مال الملابس ايضا زان مصري. هذا الموديل يتكون من 10 قطع. الوجه MDF 6 ملم، داخل صاج طبيعي 4 ملم. التقطيع الداخلي يكون حسب طلب ورغبة واختيار الزبون. التقطيع الداخلي الابواب الطرف تكون مفصوله هالطريقة هاي، كل باب يحتوي على طبقتين، 3 خانات. اضافه.